بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. مع بشرى العاشقين ببلوغ سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم لشاعر النبي صلى الله عليه وسلم سيدي محمد خليل الخطيب النيدي الحنفي الأشعري الجنيدي غفر الله لنا وله، يقول: بشرى لنا معشر العشاق من قدم، فقد بلغنا إمام العرب والعجم، وأفضل الخلق في خلق وفي خلق، عليه أثنى إله الخلق بالعظم. الله أدبه، الله طهره، الله حلاه بالمختار من شيم، فقال تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. عليه صلى كذا صلت ملائكه، وعمره خصه الرحمن بالقسم. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وبالصلاة مع التسليم تكرمة، الله ألزم من ألقى يد السلم. ومن يصلي عليه مرة فله 10 من الله ذي الآلاء والكرم. قال صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه بها 10. رواه الإمام مسلم. وبه الكليم وعيسى بشرا، وبه صارت بشائر كل الرسل للأمم، وقس خبر عنه وابن ذي يزن لجده كان بالتبشير ذا قدم. صلوات الله وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله، ورضي الله تعالى عن آل بيتك الأطهار وأصحابك الأقمار وعن التابعين إلى يوم الدين. وجزا الله عنا سيدنا الشيخ محمود محمد خليل الخطيب، ومن كان سببا في هذا سيدنا الشيخ محمد السعيد عبد القادر برج، سيدنا الشيخ محمد الأنور أبي. وجزاكم الله عنا خيرا، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.